السلام عليكم ورحمة الله اخواتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بأتم الصحة والعافية. واليوم يوم جديد وفيديو جديد. اليوم حبيت ننزل نشتري شوية اغراض، فحبينا نشارككم هذا الفيديو. ان شاء الله تستمتعوا فيه، وحطوا لنا اشتراكات ولايكات كتير، ولا تنسوا تعطونا اشتراك للقناة وتفعيل زر الجرس. اهم شيء تفعيل زر. اغلبية العالم اللي عندي بالقناة ما لهم مفعلين زر الجرس، يا ريت تفعلوا زر الجرس، بكون ممنونكم. يلا خلينا نبلش على بركة الله. هاي اخذنا هالكنزه البيضاء، ايش رايكم؟ اعطونا رايكم بالتعليقات، ان شاء الله تنال اعجابكم. والله هو صحة وكرش، بس يلا ما مبين، يعني كل ما اخذت اكبر ما مبين. والله هون جينا شعرنا بالجوع حالي، لازم ناكل. طلبنا 2 شاورما مع عيران، هلا شوي تاني بصلي. هاي هون احلى بركة، صار لنا هالبركة، بركة حلوة يعني. هاي هون محل اسمه محل ابو عمر، بشاشة نص شاشة يعني نص شاشة تاكل هون احلى شاورما. ان شاء الله هلا بصلنا الطلب ما بتاخر، اذا بيتاخر بفضح الدنيا. وهلا هون رجعت كثير وعم ننتظر الاكل. هاي سيلين، مرحبا يا جماعة. كيفكم؟ كيفكم؟ ايش اخباركم؟ انا جوعان كثير، بدي اكل مم. طلع على الكاميرا بابا، طلع على الكاميرا على التليفون. يلا. سلم ايديك السلامة. اعطيني واحدة ثانية كمان. تعال كده. وهي هلا يا هاي هلا اخواتي جبنا المنيو، خلينا نشوف كل ايش في. في اكلات هون بقدموا، في سندويش شاورما، سندويش extra، وجبات extra، وجبات عربي، وجبات فرخ، كيلو شاورما مع سربيس، شغلات كثير حلوة يعني. هون عندكم بيتزا بانواع، كل انواع البيتزا. هون عندكم الهمبرجر، وجبات وهيك همبرجر، همبرجر يعني في همبرجر كذا. هون سمك، في سمك crispy. تفضل عمي، لازمكم شيء ثاني؟ سلمون. بابا تفضل روح حطيها هي هون. وهي الحمد لله اجانا الطلب. هاي احلى الشاورما كمان. هاي طلبنا 2 شاورما. يعني تفضلوا يا جماعة، ما في شيء من واجبكم. هاي مع عيران. ما فيها 10 على 10 بصراحة، كثير طيبة. هدول غير شكل، هلا بناخذ منهم شوي. والله طيبين هدول. خذ هدول. بفتح لك وحدة؟ هاتي. خذ هدول من جابك، ها؟ تمام. افتح لك وحدة؟ ها؟ هدول بس جابك. تعال، ها. منيح هيك؟ لهون بكون انتهى الفيديو، ما تنسوا تحطوا ال like والاشتراك، تعليق حلو على كيفكم. اخذنا كل هدول الاغراض، في شغلات ما صورنا لكم اياها، بنعتذر كثير. اخذنا boat، بعدين بتشوفوا ال boat كثير حلو، واخذنا كثير شغلات، وان شاء الله تكون الفقرة عجبتكم. والسلام عليكم، نشوفكم فيديوهات تانية.